صباح الخير عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم كما كنتو تشوفوا وصفه تاع سفيريه ولا طاجين سفيريه، كل واحد واش يقولها. كما نعرفوا البنات يفضلنا بزاف الخبز في رمضان، انا فضل لي الخبز بزاف. شوفوا هو الاصل تاعها يعني بخبز الدار، بصح بما انه الخبز دوكا في رمضان راهم ينوعوا فيه، surtout هذاك الخبز تاع الزبدة تاع الزيتون ناوي يجي بزاف بنين. Alors انا كان عندي بزاف الخبز حبيت نديرها. شوفوا البنات تجي خفيفة بزاف وتجي مشمخه، تجي بزاف هايلة. قبل ما نبداو la vidéo البنات ما تنساونيش ب j'aime البنات، دعموني باش نزيد. هنا شوفوا الحاجة الاولى اللي درتها، طيبت دجاج normal مرقه بيضة عادي كيما الكباب، بصل فلفل كحل ملح وقرفه وشوية زيت شوية سمن باش تجي ميدمه بنينه، وطيبتهم عادي مع الحميصه كيما الكباب سوا سوا. هنا شوفوا البنات عندي هنا حطيت واحد الخبزة هكاك فتتها، يعني تاع البارح ماسيه فتتها كيما كنتو تشوفوا، يعني normal عشوائيا بيدي. شوفوا البنات هنا كان عندي شوية شيدار مرحي، كاس حليب، وهذاك الكاس نزيد به نقيس نص كاس تاع الماء، حبه تاع البيض، وخميره واحد المغرف تاع القهوة البنات، خميره تاع ال gâteau، و fromage ابيض. يعني الفرماج الابيض وهذاك المرحي اختياري البنات، يعني كما نعرفوا يزيد في البنه. هنا البنات شوفوا درت هذاك الكاس تاع الحليب بصح جات ناشفة شوية، alors شوفوا زدت الكاس deuxième بصح ما فرغتوش، قعد لي ربع تاع الماء على حسب الكمية تاع الخبز. هنا من بعد دخلت مليح يعني هذاك الماء لداخل والحليب لداخل الخبز كما شفتوا، زدت له البنات الخميره تاع الحلوة، الفرماج، البيض، فلفل الكحل، يعني درت كامل المكونات، وما ديروش الملح بزاف parce que هنا درنا الفرامج. هنا من بعد نخلطهم très très bien البنات، ندخل كامل هذاك الفرماج حتى يذوب لي لداخل كيما راكم تشوفوا. ومن بعد شوفوا البنات انا شكلته كريات، عاونت يدي بالزيت ودرتهم في ال congélateur باش يشدوا روحهم très très bien وما يتفتحوليش البنات. شوفوا ما يتفتحوا ما والو كي ديروا هذه الطريقة في congélateur. هنا سخنت الزيت تاعي مليح ومن بعد نقصت لها البنات باش يطيب لنا لداخل كيما راكم تشوفوا، ما يقعدوناش يعني خضوره، ويعني تم يطيبوا البنات، ماشي حاجة كبيرة ولا كما شفتوا. هاد الوصفة يعني فيها غير 3 دقائق ماشي بزاف، خفيفة ظريفة. في الحقيقة والله ما كنت حنديرها، mais قلت نديرها شغل normal. هنايا شوفوا حمرت هذوك الخبيزات التوعيد، طيبتهم doré باش يجوكم شابين، ومن بعد نشفتهم في هذا ال papier البنات باش يقطروا كامل من الزيت تاعهم. شوفوا البنات هذيك المغرف تاع الخميره تخليهم يتنفخوا ويجوا مهويين لداخل، يجوا منفخين. هنا بعد ما طاب لي هذاك الدجاج تاعي دخلته لل four شوية، شعلت له غير من الفوق، حمرته يعني كاضافه برك، ودرتو يعني في الطويجن تاعي وستفت كامل هذيك السفيريه تاعي كيما كنتو تشوفوا البنات، يعني تجي ما شاء الله. المريقه هذيك خلوها تختار مليح، شوفوا كيفاش تجي البنات، تجي مشمخه مهويه، تجي بزاف هايلة ووصفه سهلة، يعني تم توجدوها. والله غير انا بديتها جواير 5:30 هكاك 6 غير بديت نطيب فيها وتم وجدت، يعني واحد هكاك 45 دقيقة كانت محطوطة يعني من كلش. سفيريه مقلية، الدجاج محمر، كلش. ان شاء الله تعجبكم la vidéo تاع اليوم البنات، وكما قلت لكم ما تنسونيش ب j'aime و commentaire، والى اللقاء البنات في فيديو قادم ان شاء الله.